السلام عليكم. ما شاء الله، هذه هي ثمرة الكرز البرازيلي. بارك الله. شوف الإنتاج. بالنسبة للون لازم يصير أحمر أول شيء، هذا الأخضر الفسفوري، بعدها يقلب إلى اللون خلينا نشوف أوضح، البرتقالي، بعدها يقلب إلى اللون الأحمر. إذا صار الأحمر شوي مائل غامق تبارك الله يصير طعمه حلو. وهذه طبعا الكرز البرازيلي أو Brazilian cherry. ما شاء الله تبارك الله. نعم، هذه عمرها 2019 كانت بذرة.